زيادة بيان في الحذف الخفي. وإن أردت أن تزداد تبينا لهذا الأصل، أعني وجوب أن تسقط المفعول لتتوفر العناية على إثبات الفعل لفاعله ولا يدخلها شوب، فانظر إلى قوله تعالى: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير، فسقى لهما ثم تولى إلى الظل. ففيها حذف مفعول في 4 مواضع، إذ المعنى وجد عليه أمة من الناس يسقون أغنامهم أو مواشيهم، وامرأتين تذودان غنمهما، وقالتا لا نسقي غنمنا، فسقى لهما غنمهما. ثم إنه لا يخفى على ذي بصر أنه ليس في ذلك كله إلا أن يترك ذكره ويؤتى بالفعل مطلقا، وما ذاك إلا أن الغرض في أن يعلم أنه كان من الناس في تلك الحال سقي ومن المرأتين ذود، وأنهما قالتا لا يكون منا سقي حتى يصدر الرعاء، وأنه كان من موسى عليه السلام من بعد ذلك سقي، فأما ما كان المسقي أغنما أم إبلا أم غير ذلك فخارج عن الغرض وموهم خلافه، وذاك أنه لو قيل وجد من دونهم امرأتين تذودان غنمهما جاز أن يكون لم ينكر الذود من حيث هو ذود، بل من حيث هو ذود غنم، حتى لو كان مكان الغنم إبل لم ينكر الذود، كما أنك إذا قلت ما لك تمنع أخاك كنت منكرا المنع، لا من حيث هو منع بل من حيث هو منع أخ، فاعرفه تعلم أنك لم تجد لحذف المفعول في هذا النحو من الروعة والحسن ما وجدت، إلا لأن في حذفه وترك ذكره فائدة جليلة، وأن الغرض لا يصح إلا على تركه. مثال آخر للحذف الخفي، ومما هو كأنه نوع آخر غير ما مضى، قول البحتري: إذا بعدت أبلت وإن قربت شفت، فهجرانها يبلي ولقيانها يشفي. حاشية. في ديوانه وأمام البيت حاشية أخرى كأنها أيضا منقولة من حواشي نسخة عبد القاهر التي نسخ عنها كاتب جيم، وهذا نص الحاشية: هذا مبني على أن هذه المرأة من الحسن والجمال بحيث لا يراها أحد إلا عشقها، وكان حاله معها هذه الحالة، وهذا المعنى هو ما افتتح به المتنبي: أتراها لكثرة العشاق تحسب الدمع خلقة في المآقي. انتهت الحاشية. قد علم أن المعنى إذا بعدت عني أبلتني وإن قربت مني شفتني، إلا أنك تجد الشعر يأبى ذكر ذلك ويوجب الطراحة، وذاك لأنه أراد أن يجعل البلا كأنه واجب في بعادها أن يوجبه ويجلبه، وكأنه كالطبيعة فيه، وكذلك حال الشفاء مع القرب، حتى كأنه قال: أتدري ما بعادها؟ هو الداء المضني، وما قربها؟ هو الشفاء والبرء من كل داء. ولا سبيل لك إلى هذه اللطيفة وهذه النكتة إلا بحذف المفعول البتة، فاعرفه. وليس لنتائج هذا الحذف أعني حذف المفعول نهاية، فإنه طريق إلى ضروب من الصنعة وإلى لطائف لا تحصى. نوع آخر وهو الإضمار على شريطة التفسير ومثاله، وهذا نوع منه آخر. اعلم أنها هنا بابا من الإضمار والحذف يسمى الإضمار على شريطة التفسير، وذلك مثل قولهم: أكرمني وأكرمت عبد الله. أردت أكرمني عبد الله وأكرمت عبد الله، ثم تركت ذكره في الأول استغناء بذكره في الثاني، فهذا طريق معروف ومذهب ظاهر وشيء لا يعبأ به، ويظن أنه ليس فيه أكثر مما تريك الأمثلة المذكورة منه وفيه، إذا أنت طلبت الشيء من معدنه، من دقيق الصنعة ومن جليل الفائدة، ما لا تجده إلا في كلام الفحول. فمن لطيف ذلك ونادره قول البحتري: لو شئت لم تفسد سماحة حاتم كرما ولم تهدم مآثر خالدي. الأصل لا محالة لو شئت ألا تفسد سماحة حاتم لم تفسدها، ثم حذف ذلك من الأول استغناء بدلالته في الثاني عليه، ثم هو على ما تراه وتعلمه من الحسن والغرابة،
وهو على ما ذكرت لك من أن الواجب في حكم البلاغة ألا ينطق بالمحذوف ولا يظهر إلى اللفظ، فليس يخفى أنك لو رجعت فيه إلى ما هو أصله فقلت لو شئت ألا تفسد سماحة حاتم لم تفسدها، صرت إلى كلام غث وإلى شيء يمجه السمع وتعافه النفس. وذلك أن في البيان إذا ورد بعد الإبهام وبعد التحريك له أبدا لطفا ونبلا لا يكون إذا لم يتقدم ما يحرك. وأنت إذا قلت لو شئت علم السامع أنك قد علقت هذه المشيئة في المعنى بشيء، فهو يضع في نفسه أن هاهنا شيئا تقتضي مشيئته له أن يكون أو لا يكون. فإذا قلت لم تفسد سماحة حاتم عرف ذلك الشيء. ومجيء المشيئة بعد لو وبعد حروف الجزاء هكذا موقوفة غير معدات إلى شيء كثير شائع، كقوله تعالى ولو شاء الله لجمعهم على الهدى ولو شاء لهداكم أجمعين، والتقدير في ذلك كله على ما ذكرت، فالأصل لو شاء الله أن يجمعهم على الهدى لجمعهم، ولو شاء أن يهديكم أجمعين لهداكم، إلا أن البلاغة في أن يجاء به كذلك محذوفا. متى يكون إظهار المفعول أحسن من حذفه؟ وقد يتفق في بعضه أن يكون إظهار المفعول هو الأحسن، وذلك نحو قول الشاعر ولو شئت أن أبكي دما لبكيته عليه ولكن ساحة الصبر أوسع. حاشية للخريمي وهو إسحاق بن حسان السغدي يرثي عثمان بن عامر بن عمارة ابن خريم الذبياني أحد قواد الرشيد الكامل. انتهت الحاشية. فقياس هذا لو كان على حد ولو شاء الله لجمعهم على الهدى أن يقول لو شئت بكيت دما، ولكنه كأنه ترك تلك الطريقة وعدل إلى هذه لأنها أحسن في هذا الكلام خصوصا، وسبب حسنه أنه كأنه بدع عجيب أن يشاء الإنسان أن يبكي دما. بدع يعني مبتدع لا يؤلف. فلما كان كذلك كان الأولى أن يصرح بذكره ليقرره في نفس السامع ويؤنسه به. وإذا استقريت وجدت الأمر كذلك أبدا متى كان مفعول المشيئة أمرا عظيما أو بديعا غريبا، كان الأحسن أن يذكر ولا يضمر. يقول الرجل يخبر عن عزة لو شئت أن أرد على الأمير رددت، ولو شئت أن ألقى الخليفة كل يوم لقيت. فإذا لم يكن مما يكبره السامع فالحذف كقولك لو شئت خرجت ولو شئت قمت ولو شئت أنصفت ولو شئت لقلت. وفي التنزيل لو نشاء لقلنا مثل هذا، وكذا تقول لو شئت كنت كزيد. قال لو شئت كنت ككرز في عبادته أو كابن طارق حول البيت والحرم. حاشية من شعر عبد الله بن شبرمة القاضي الفقيه يقوله لابن هبيرة، ويذكر فيه كرز بن وبرة الحارثي الجرجاني العابد ومحمد بن طارق. قال ابن شبرمة لما سمع ابن هبيرة الشعر قال له من كرز ومن ابن طارق؟ قال فقلت له أما كرز فكان إذا كان في سفر واتخذ الناس منزلا اتخذ هو منزلا للصلاة، وأما ابن طارق فلو اكتفى أحد بالتراب كفاه كف من تراب. وكان كرز يختم القرآن في كل يوم وليلة 3 ختمات، وكان محمد بن طارق يطوف في كل يوم وليلة 70 أسبوعا، كان يقدر طوافه في اليوم 10 فراسخ. وفي هامش المخطوطة جيم البيت الثاني وهو قد حال دون لذيذ العيش جدهما وشمرا في طلاب الفوز والكرم. والبيتان في الحيوان وحلية الأولياء لأبي نعيم مع اختلاف في بعض ألفاظهما، وكان في المطبوعة ابن طارف، وفي نسخة عند رشيد رضا على الصواب. انتهت الحاشية. وكذلك الحكم في غيره من حروف المجازات أن تقول إن شئت قلت وإن أردت دفعت. قال الله تعالى فإن يشاء الله يختم على قلبك، وقال عز اسمه من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. ونظائر ذلك من الآي ترى الحذف فيها المستمر. أمثلة ما يعلم أنه ليس فيه لغير الحذف وجه
ومما يعلم أن ليس فيه لغير الحذف وجه قول طرفه: وإن شئت لم ترقل وإن شئت أرقلت، مخافة ملوي من القد محصدي. حاشية: في ديوانه من معلقته: والإرقال ضرب السير السريع، والقد الجلد، ويعني السوط، والمحصدي المحكم الفتل. انتهت الحاشية. وقال حميد: إذا شئت غنتني بأجزاع بيشة أو الزرق من تثليث أو بيلملما، مطوقة ورقاء تسجع كلما دنا الصيف وانجاب الربيع فأنجما. حاشية: في ديوانه: وبيشة والزرق وتثليث ويلملم مواضع، وانجاب ذهب وانكشف، وأنجما أقلع. انتهت الحاشية. وقول البحتري: إذا شاء غادا صرمة أو غدا على عقائل سرب أو تنقص ربربا. حاشية: الصرمة قطعة من الإبل، وعقائل السرب كرائمه، والسرب من الظباء قطيعه، والربرب قطيع بقر الوحش. انتهت الحاشية. وقوله: لو شئت عدت بلاد نجد عودة فحللت بين عقيقه وزروده. حاشية: في ديوانه: والعقيق وزرود موضعان بنجد. انتهت الحاشية. معلوم أنك لو قلت: وإن شئت ألا ترقل لم ترقل، أو قلت: إذا شئت أن تغنيني بأجزاع بيشة غنتني، وإذا شاء أن يغادي صرمة غادا، ولو شئت أن تعود بلاد نجد عودة عدتها، أذهبت الماء والرونق، وخرجت إلى كلام غث ولفظ رث. وأما قول الجوهري: فلم يبق مني الشوق غير تفكري، فلو شئت أن أبكي بكيت تفكرا. حاشية: الجوهري هو أبو الحسن علي بن أحمد الجوهري الجرجاني. قال الثعالبي في صفته: نجم جرجان. وذكر أنه ورد نيسابور سنة 377 هجرية، وكان شاعرا. وذكر من شعره قصيدة على الراء كأن هذا البيت منها: يتيمة الدهر، وانظر معاهد التنصيص. انتهت الحاشية. فقد نحى به نحو قوله: ولو شئت أن أبكي دما لبكيته، فأظهر مفعول شئت ولم يكل فلو شئت بكيت تفكرا، لأجل أن له غرضا لا يتم إلا بذكر المفعول، وذلك أنه لم يرد أن يقول: ولو شئت أن أبكي تفكرا بكيت كذلك، ولكنه أراد أن يقول: قد أفناني النحول، فلم يبق مني وفيا غير خواطر تجول، حتى لو شئت بكاء فمريت شؤوني، وعصرت عيني ليسيل منها دمع لم أجده، ولخرج بدل الدمع التفكر. فالبكاء الذي أراد إيقاع المشيئة عليه مطلق مبهم غير معدا إلى التفكر البتة، والبكاء الثاني مقيد معدا إلى التفكر. وإذا كان الأمر كذلك صار الثاني كأنه شيء غير الأول، وجرى مجرى أن تقول: لو شئت أن تعطي درهما أعطيت درهمين، في أن الثاني لا يصلح أن يكون تفسيرا للأول. واعلم أن هذا الذي ذكرنا ليس بصريح: أكرمت وأكرمني عبد الله، ولكنه شبيه به في أنه إنما حذف الذي حذف من مفعول المشيئة والإرادة، لأن الذي يأتي في جواب لو وأخواتها يدل عليه. مثال آخر نادر لطيف في الحذف: وإذا أردت ما هو صريح في ذلك ثم هو نادر لطيف ينطوي على معنى دقيق وفائدة جليلة، فانظر إلى بيت البحتري: قد طلبنا فلم نجد لك في السؤدد والمجد والمكارم مثلا. المعنى: قد طلبنا لك مثلا، ثم حذف لأن ذكره في الثاني يدل عليه. ثم إن للمجيء به كذلك من الحسن والمزية والروعة ما لا يخفى. ولو أنه قال: قد طلبنا لك في السؤدد والمجد والمكارم مثلا فلم نجده، لم ترى من هذا الحسن الذي تراه شيئا. وسبب ذلك أن الذي هو الأصل في المدح والغرض بالحقيقة هو نفي الوجود عن المثل، فأما الطلب فكالشيء يذكر ليبنى عليه الغرض ويؤكد به أمره. وإذا كان هذا كذلك فلو أنه قال: قد طلبنا لك في السؤدد والمجد والمكارم مثلا فلم نجده، لكان يكون قد ترك أن يوقع نفي الوجود على صريح لفظ المثل،
وأوقعه على ضميره، ولن تبلغ الكناية مبلغ التصريح أبدا. مثال آخر من خطبة قيس بن خارجة بن سنان، ويبين هذا كلام ذكره أبو عثمان الجاحظ في كتاب البيان والتبين: وأنا أكتب لك الفصل حتى تستبين الذي هو المراد. قال: والسنة في خطبة النكاح أن يطيل الخاطب ويقصر المجيب. ألا ترى أن قيس بن خارجة ابن سنان لما ضرب بسيفه مؤخرة راحلة الحاملين في شأن حمالة داحس والغبراء، وقال: ما لي فيهما أيها العشمتان؟ قال: بل ما عندك؟ قال: عندي قرى كل نازل، ورضا كل ساخط، وخطبة من لدن تطلع الشمس إلى أن تغرب، آمر فيها بالتواصل وأنهى فيها عن التقاطع. قالوا: فخطب يوما إلى الليل فما أعاد كلمة ولا معنى، فقيل لأبي يعقوب: هل اكتفى بالأمر بالتواصل عن النهي عن التقاطع؟ أوليس الأمر بالصلة هو النهي عن القطيعة؟ قال: أو ما علمت أن الكناية والتعريض لا يعملان في العقول عمل الإفصاح والتكشيف؟ انتهى الفصل الذي أردت أن أكتبه، فقد بصرك هذا أن لن يكون إيقاع نفي الوجود على صريح لفظ المثل كإيقاعه على ضميره. حاشية: اللذان حمل الحمالة وهي الدية الحارث بن عوف بن أبي حارثة، وهرم بن سنان ابن أبي حارثة، ويقال هما خارجة بن سنان والحارث بن عوف. وانظر جمهرة نسب قريش، يقال رجل عشمة وعجوز عشمة، كبير هرم يابس من الهزال. انتهت الحاشية. أمثلة أخرى للحذف: وإذ قد عرفت هذا فإن هذا المعنى بعينه قد أوجب في بيت ذي الرمة أن يضع اللفظ على عكس ما وضعه البحتري، فيعمل الأول من الفعلين، وذلك قوله: ولم أمدح لأرضيه بشعري لئيما أن يكون أصاب مالا. أعمل لم أمدح الذي هو الأول في صريح لفظ اللئيم، وأرضي الذي هو الثاني في ضميره، وذلك لأن إيقاع نفي المدح على اللئيم صريحا والمجيء به مكشوفا ظاهرا هو الواجب من حيث كان أصل الغرض، وكان الإرضاء تعليلا له. ولو أنه قال: ولم أمدح لأرضي بشعري لئيما، لكان يكون قد أبهم الأمر فيما هو الأصل وأبانه فيما ليس بالأصل، فاعرفه. ولهذا الذي ذكرنا من أن للتصريح عملا لا يكون مثل ذلك العمل للكناية، كان لإعادة اللفظ في مثل قوله تعالى: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وقوله تعالى: قل هو الله أحد الله الصمد، من الحسن والبهجة ومن الفخامة والنبل ما لا يخفى موضعه على بصير. وكان لو ترك فيه الإظهار إلى الإضمار فقيل: وبالحق أنزلناه وبه نزل، وقل هو الله أحد هو الصمد، لعدمت الذي أنت واجده الآن. فصل. مثال آخر للحذف: قد بان الآن واتضح لمن نظر المتثبت الحصيف الراغب في اقتداح زناد العقل والازدياد من الفضل، ومن شأنه التوق إلى أن يعرف الأشياء على حقائقها ويتغلغل إلى دقائقها، ويربأ بنفسه عن مرتبة المقلد الذي يجري مع الظاهر ولا يعد الذي يقع في أول الخاطر، أن الذي قلت في شأن الحذف وفي تفخيم أمره والتنويه بذكره، وأن مأخذه مأخذ يشبه السحر ويبهر الفكر كالذي قلت، وهذا فن آخر من معانيه عجيب، وأنا ذاكره لك. قال البحتري في قصيدته التي أولها: أعن سفه يوم الأبيرق أم حلمي، وهو يذكر محاماة الممدوح عليه وصيانته له ودفعه نوائب الزمان عنه، وكم ذو التعني من تحامل حادث وسورة أيام حززن إلى العظم. الأصل لا محالة حززنا اللحم إلى العظم، إلا أن في مجيئه به محذوفا وإسقاطه له من النطق وتركه في الضمير مزية عجيبة وفائدة جليلة، وذاك أن من حذق الشاعر أن يوقع المعنى في نفس السامع إيقاعا يمنعه به من أن يتوهم في بدء الأمر شيئا غير المراد ثم ينصرف إلى المراد. ومعلوم أنه لو أظهر المفعول فقال: وسورة أيام حززنا اللحم إلى العظم،
لجاز أن يقع في وهم السامع إلى أن يجيء إلى قوله إلى العظم أن هذا الحز كان في بعض اللحم دون كله، وأنه قطع ما يلي الجلد ولم ينتهي إلى ما يلي العظم، فلما كان كذلك ترك ذكر اللحم وأسقطه من اللفظ ليبرئ السامع من هذا الوهم، ويجعله بحيث يقع المعنى منه في أنف الفهم، يعني في أوله، ويتصور في نفسه من أول الأمر أن الحز مضى في اللحم حتى لم يرده إلا العظم. أفيكون دليل أوضح من هذا وأبين وأجلى في صحة ما ذكرت لك من أنك قد ترى ترك الذكر أفصح من الذكر، والامتناع من أن يبرز اللفظ من الضمير أحسن للتصوير. فصل: القول على فروق في الخبر: الخبر الذي هو جزء من الجملة والخبر الذي ليس بجزء منها. أول ما ينبغي أن يعلم منه أنه ينقسم إلى خبر هو جزء من الجملة لا تتم الفائدة دونه، وخبر ليس بجزء من الجملة ولكنه زيادة في خبر آخر سابق له. فالأول خبر المبتدأ كمنطلق في قولك زيد منطلق، والفعل كقولك خرج زيد، فكل واحد من هذين جزء من الجملة وهو الأصل في الفائدة. والثاني هو الحال كقولك جاءني زيد راكبا، وذاك لأن الحال خبر في الحقيقة من حيث أنك تثبت بها المعنى لذي الحال، كما تثبت بخبر المبتدأ للمبتدأ وبالفعل للفاعل. ألا تراك قد أثبتت الركوب في قولك جاءني زيد راكبا لزيد، إلا أن الفرق أنك جئت به لتزيد معنى في إخبارك عنه بالمجيء، وهو أن تجعله بهذه الهيئة في مجيئه، ولم تجرد إثباتك للركوب ولم تباشره به، بل ابتدأت فأثبتت المجيء ثم وصلت به الركوب، فالتبس به الإثبات على سبيل التبع للمجيء وبشرط أن يكون في صلته. وأما في الخبر المطلق نحو زيد منطلق وخرج عمرو، فإنك مثبت للمعنى إثباتا جردته له وجعلته يباشره من غير واسطة ومن غير أن تتسبب بغيره إليه، فاعرفه. وإذ قد عرفت هذا الفرق، فالذي يليه من فروق الخبر هو الفرق بين الإثبات إذا كان بالاسم وبينه إذا كان بالفعل، وهو فرق لطيف تمس الحاجة في علم البلاغة إليه. الفرق بين الخبر إذا كان بالاسم وإذا كان بالفعل وأمثلتهما. وبيانه أن موضوع الاسم على أن يثبت به المعنى للشيء من غير أن يقتضي تجدده شيئا بعد شيء، وأما الفعل فموضوعه على أنه يقتضي تجدد المعنى المثبت به شيئا بعد شيء. فإذا قلت زيد منطلق فقد أثبتت الانطلاق فعلا له من غير أن تجعله يتجدد ويحدث منه شيئا فشيئا، بل يكون المعنى فيه كالمعنى في قولك زيد طويل وعمر قصير، فكما لا تقصدها هنا إلى أن تجعل الطول أو القصر يتجدد ويحدث، بل توجبهما وتثبتهما فقط وتقضي بوجودهما على الإطلاق، كذلك لا تتعرض في قولك زيد منطلق لأكثر من إثباته لزيد. وأما الفعل فإنه يقصد فيه إلى ذلك، فإذا قلت زيد ها هو ذا ينطلق فقد زعمت أن الانطلاق يقع منه جزءا فجزءا وجعلته يزاوله ويزجيه. وإن شئت أن تحس الفرق بينهما من حيث يلطف فتأمل هذا البيت: لا يألف الدرهم المضروب خرقتنا لكن يمر عليها وهو منطلق. هذا هو الحسن اللائق بالمعنى. ولو قلته بالفعل لكن يمر عليها وهو ينطلق لم يحسن. الفرق بين الخبر صفة مشبهة والخبر إذا كان فعلا. وإذا أردت أن تعتبره حيث لا يخفى أن أحدهما لا يصلح في موضع صاحبه، فانظر إلى قوله تعالى: وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد، فإن أحدا لا يشك في امتناع الفعل ها هنا، وأن قولنا كلبهم يبسط ذراعيه لا يؤدي الغرض، وليس ذلك إلا لأن الفعل يقتضي مزاولة وتجدد الصفة في الوقت، ويقتضي الاسم ثبوت الصفة وحصولها من غير أن يكون هناك مزاولة وتزجية فعل ومعنى يحدث شيئا فشيئا. ولا فرق بين وكلبهم باسط وبين أن يقول وكلبهم واحد مثلا، في أنك لا تثبت مزاولة
ولا تجعل الكلب يفعل شيئا، بل تثبته بصفة هو عليها، فالغرض إذن تأدية هيئة الكلب. ومتى اعتبرت الحال في الصفات المشبهة وجدت الفرق ظاهرا بينا، ولم يعترضك الشك في أن أحدهما لا يصلح في موضع صاحبه. فإذا قلت زيد طويل وعمر قصير، لم يصلح مكانه يطول ويقصر، وإنما تقول يطول ويقصر إذا كان الحديث عن شيء يزيد وينمو كالشجر والنبات والصبي ونحو ذلك، مما يتجدد فيه الطول أو يحدث فيه القصر. فأما وأنت تحدث عن هيئة ثابتة وعن شيء قد استقر طوله ولم يكن ثم تزايد وتجدد، فلا يصلح فيه إلا الاسم. أمثلة الفرق بين الخبر إذا كان فعلا وبينه إذا كان اسما. وإذا ثبت الفرق بين الشيء والشيء في مواضع كثيرة، وظهر الأمر بأن ترى أحدهما لا يصلح في موضع صاحبه، وجب أن تقضي بثبوت الفرق، حيث ترى أحدهما قد صلح في مكان الآخر، وتعلم أن المعنى مع أحدهما غيره مع الآخر، كما هو العبرة في حمل الخفي على الجلي. وينعكس لك هذا الحكم، أعني أنك كما وجدت الاسم يقع حيث لا يصلح الفعل مكانه، كذلك تجد الفعل يقع ثم لا يصلح الاسم مكانه ولا يؤدي ما كان يؤديه. فمن البين في ذلك قول الأعشى: لعمري لقد لاحت عيون كثيرة إلى ضوء نار في يفاع تحرقوا، تشب لمقرورين يصطليانها، وبات على النار الندى والمحلق. حاشية: في ديوان الأعشى. والمحلق بتشديد اللام وكسرها وبفتحها أيضا، واسمه عبد العزى ابن حنتم ابن شداد بن ربيعة المجنون ابن عبد الله بن أبي بكر بن كلاب. وسمي المحلق لأن فرسا عضه في خده عضة كالحلقة. انتهت الحاشية. معلوم أنه لو قيل إلى ضوء نار متحرقة لنبى عنه الطبع وأنكرته النفس، ثم لا يكون ذاك النبو وذاك الإنكار من أجل القافية وأنها تفسد به، بل من جهة أنه لا يشبه الغرض ولا يليق بالحال. وكذلك قوله: أو كلما وردت عكاظ قبيلة بعثوا إلي عريفهم يتوسموا، وذاك لأن المعنى في بيت الأعشى على أن هناك موقدا يتجدد منه الإلهاب والإشعال حالا فحالا. وإذا قيل متحرقة كان المعنى أن هناك نارا قد ثبتت لها وفيها هذه الصفة، وجرى مجرى أن يقال إلى ضوء نار عظيمة، في أنه لا يفيد فعلا يفعل. وكذلك الحال في قوله: بعثوا إلي عريفهم يتوسموا، وذلك لأن المعنى على توسم وتأمل ونظر يتجدد من العريف هناك حالا فحالا، وتصفح منه الوجوه واحدا بعد واحد. ولو قيل بعثوا إلي عريفهم متوسما لم يفد ذلك حق الإفادة. ومن ذلك قوله تعالى: هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض. لو قيل هل من خالق غير الله رازق لكم لكان المعنى غير ما أريد. ولا ينبغي أن يغرك أن إذا تكلمنا في مسائل المبتدأ والخبر قدرنا الفعل في هذا النحو تقدير الاسم، كما نقول في زيد يقوم إنه في موضع زيد قائم، فإن ذلك لا يقتضي أن يستوي المعنى فيهما استواء لا يكون من بعده افتراق، فإنهما لو استويا هذا الاستواء لم يكن أحدهما فعلا والآخر اسما، بل كان ينبغي أن يكون جميعا فعلين أو يكون اسمين. من فروق الخبر في الإثبات وأمثلته. ومن فروق الإثبات أنك تقول زيد منطلق، وزيد المنطلق والمنطلق زيد، فيكون لك في كل واحد من هذه الأحوال غرض خاص وفائدة لا تكون في الباقي، وأنا أفسر لك ذلك. اعلم أنك إذا قلت زيد منطلق كان كلامك مع من لم يعلم أن انطلاقا كان لا من زيد ولا من عمرو، فأنت تفيده ذلك ابتداء. وإذا قلت زيد المنطلق كان كلامك مع من عرف أن انطلاقا كان إما من زيد وإما من عمرو، فأنت تعلمه أنه كان من زيد دون غيره. والنكتة أنك تثبت في الأول الذي هو قولك زيد منطلق فعلا لم يعلم السامع من أصله أنه كان،
وتثبت في الثاني الذي هو زيد المنطلق فعلا قد علم السامع أنه كان، ولكنه لم يعلمه لزيد، فأفدته ذلك، فقد وافق الأول في المعنى الذي له كان الخبر خبرا، وهو إثبات المعنى للشيء. وليس يقدح في ذلك أنك كنت قد علمت أن انطلاقا كان من أحد الرجلين، لأنك إذا لم تصل إلى القطع على أنه كان من زيد دون عمرو، وكان حالك في الحاجة إلى من يثبته لزيد كحالك إذا لم تعلم أنه كان من أصله. وتمام التحقيق أن هذا كلام يكون معك إذا كنت قد بلغت أنه كان من إنسان انطلاق من موضع كذا في وقت كذا لغرض كذا، فجوزت أن يكون ذلك كان من زيد. فإذا قيل لك زيد المنطلق، صار الذي كان معلوما على جهة الجواز معلوما على جهة الوجوب. ثم إنهم إذا أرادوا تأكيد هذا الوجوب أدخلوا الضمير المسمى فصلا بين الجزئين فقالوا زيد هو المنطلق. إذا كان الخبر نكرة جاز أن تعطف على المبتدأ مبتدأ آخر وتفصيل ذلك. ومن الفروق بين المسألتين، وهو مما تمس الحاجة إلى معرفته، أنك إذا نكرت الخبر جاز أن تأتي بمبتدأ ثان على أن تشركه بحرف العطف في المعنى الذي أخبرت به عن الأول، وإذا عرفت لم يجز ذلك. تفسير هذا أنك تقول زيد منطلق وعمر، تريد عمر منطلق أيضا، ولا تقول زيد المنطلق وعمر، ذلك لأن المعنى مع التعريف على أنك أردت أن تثبت انطلاقا مخصوصا قد كان من واحد، فإذا أثبته لزيد لم يصح إثباته لعمر. ثم إن كان قد كان ذلك الانطلاق من اثنين، فإنه ينبغي أن تجمع بينهما في الخبر فتقول زيد وعمر هما المنطلقان، لا أن تفرق فتثبته أولا لزيد ثم تجيء فتثبته لعمر. ومن الواضح في تمثيل هذا النحو قولنا هو القائل بيت كذا، كقولك جرير هو القائل وليس لسيفي في العظام بقية. حاشية في ديوان جرير وتمامه: ولا السيف أشوى وقعة من لسانها. انتهت الحاشية. فأنت لو حاولت أن تشرك في هذا الخبر غيره فتقول جرير هو القائل هذا البيت وفلان، حاولت محالا لأنه قول بعينه، فلا يتصور أن يشرك جريرا فيه غيره. الخبر معرفا بالألف واللام نحو زيد هو الشجاع، وتفصيل فروق الوجه الأول. واعلم أنك تجد الألف واللام في الخبر على معنى الجنس، ثم ترى له في ذلك وجوها: أحدها أن تقصر جنس المعنى على المخبر عنه لقصدك المبالغة، وذلك قولك زيد هو الجواد وعمر هو الشجاع، تريد أنه الكامل، إلا أنك تخرج الكلام في صورة توهم أن الجود أو الشجاعة لم توجد إلا فيه، وذلك لأنك لم تعتد بما كان من غيره لقصوره عن أن يبلغ الكمال. فهذا كالأول في امتناع العطف عليه للإشراك. فلو قلت زيد هو الجواد وعمر كان خلقا من القول. معنى الوجه الثاني. والوجه الثاني أن تقصر جنس المعنى الذي تفيده بالخبر على المخبر عنه، لا على معنى المبالغة وترك الاعتداد بوجوده في غير المخبر عنه، بل على دعوى أنه لا يوجد إلا منه، ولا يكون ذلك إلا إذا قيدت المعنى بشيء يخصصه ويجعله في حكم نوع برأسه، وذلك كنحو أن يقيد بالحال والوقت، كقولك هو الوفي حين لا تظن نفس بنفس خيرا. وهكذا إذا كان الخبر بمعنى يتعدى ثم اشترطت له مفعولا مخصوصا، كقول الأعشى هو الواهب 100 المصطفاه إما مخاضا وإما عشارا. فأنت تجعل الوفاء في الوقت الذي لا يفي فيه أحد نوعا خاصا من الوفاء، وكذلك تجعل هبة 100 من الإبل نوعا خاصا، وكذا الباقي. ثم إنك تجعل كل هذا خبرا على معنى الاختصاص، وأنه للمذكور دون من عداه. ألا ترى أن المعنى في بيت الأعشى أنه لا يهب هذه الهبة إلا الممدوح؟ وربما ظن الظان أن اللام فيه هو الواهب 100 المصطفاه بمنزلتها في نحو زيد هو المنطلق، من حيث كان القصد إلى هبة مخصوصة،
كما كان القصد إلى انطلاق مخصوص، وليس الأمر كذلك، لأن القصد هنا إلى جنس من الهبة مخصوص، لا إلى هبة مخصوصة بعينها. يدلك على ذلك أن المعنى على أنه يتكرر منه، وعلى أن يجعله يهب 100 مرة بعد أخرى. وأما المعنى في قولك زيد هو المنطلق، فعلى القصد إلى انطلاق كان مرة واحدة، لا إلى جنس من الانطلاق، فالتكرر هناك غير متصور. كيف وأنت تقول جرير هو القائل، وليس لسيفي في العظام بقية، تريد أن تثبت له قيل هذا البيت وتأليفه. فافصل بين أن تقصد إلى نوع فعل وبين أن تقصد إلى فعل واحد متعين، حاله في المعاني حال زيد في الرجال، في أنه ذات بعينها. الوجه الثالث، والوجه الثالث ألا يقصد قصر المعنى في جنسه على المذكور، لا كما كان في زيد هو الشجاع، تريد ألا تعتد بشجاعة غيره، ولا كما ترى في قوله هو الواهب 100 المصطفى، ولكن على وجه ثالث، وهو الذي عليه قول الخنساء: إذا قبح البكاء على قتيل رأيت بكاءك الحسن الجميل. لم ترد أن ما عدا البكاء عليه فليس بحسن ولا جميل، ولم تقيد الحسن بشيء فيتصور أن يقصر على البكاء، كما قصر الأعشى هبة 100 على الممدوح، ولكنها أرادت أن تقره في جنس ما حسنه الحسن الظاهر الذي لا ينكره أحد ولا يشك فيه شاك. ومثله قول حسان: وإن سنام المجد من آل هاشم بنو بنت مخزوم ووالدك العبد. أراد أن يثبت العبودية ثم يجعله ظاهر الأمر فيها ومعروفا بها، ولو قال ووالدك عبد لم يكن قد جعل حاله في العبودية حالة ظاهرة متعارفة. وعلى ذلك قول الآخر: أسود إذا ما أبدت الحرب نابها، وفي سائر الدهر الغيوث المواطر. الوجه الرابع في الخبر المعرف بالألف واللام، وهو مسلك دقيق وأمثلته، وهو الموهوم. واعلم أن للخبر المعرف بالألف واللام معنى غير ما ذكرت لك، وله مسلك ثم دقيق ولمحة كالخلس، يكون المتأمل عنده كما يقال يعرف وينكر، وذلك قولك هو البطل المحامي وهو المتقى المرتجى، وأنت لا تقصد شيئا مما تقدم، فلست تشير إلى معنى قد علم المخاطب أنه كان، ولم يعلم أنه ممن كان، كما مضى في قولك زيد هو المنطلق، ولا تريد أن تقصر معنى عليه على معنى أنه لم يحصل لغيره على الكمال، كما كان في قولك زيد هو الشجاع، ولا أن تقول ظاهر أنه بهذه الصفة، كما كان في قوله ووالدك العبد، ولكنك تريد أن تقول لصاحبك هل سمعت بالبطل المحامي، وهل حصلت معنى هذه الصفة، وكيف ينبغي أن يكون الرجل حتى يستحق أن يقال ذلك له وفيه، فإن كنت قتلته علما وتصورته حق تصوره فعليك صاحبك واشدد به يدك، فهو ضالتك وعنده بغيتك، وطريقه طريق قولك هل سمعت بالأسد، وهل تعرف ما هو، فإن كنت تعرفه فزيد هو بعينه. ويزداد هذا المعنى ظهورا بأن تكون الصفة التي تريد الإخبار بها عن المبتدأ مجراة على موصوف، كقول ابن الرومي هو الرجل المشروك في جل ماله ولكنه بالمجد والحمد مفرد، تقديره كأنه يقول للسامع فكر في رجل لا يتميز عفاته وجيرانه ومعارفه عنه في ماله وأخذ ما شاءوا منه، فإذا حصلت صورته في نفسك فاعلم أنه ذلك الرجل. وهذا فن عجيب الشأن، وله مكان من الفخامة والنبل، وهو من سحر البيان الذي تقصر العبارة عن تأدية حقه، والمعول فيه على مراجعة النفس واستقصاء التأمل. فإذا علمت أنه لا يريد بقوله الرجل المشروك في جل ماله أن يقول هو الذي بلغك حديثه وعرفت من حاله وقصته أنه يشرك في جل ماله، على حد قولك هو الرجل الذي بلغك أنه أنفق كذا والذي وهب 100 المصطفاة من الإبل، ولا أن يقول إنه على معنى هو الكامل في هذه الصفة، حتى كأنها هنا أقواما يشركون في جل أموالهم، إلا أنه في ذلك أكمل وأتم،
لأن ذلك لا يتصور، وذاك أن كون الرجل بحيث يشرك في جل ماله ليس بمعنى يقع فيه تفاضل، كما أن بذل الرجل كل ما يملك كذلك، ولو قيل الذي يشرك في ماله جاز أن يتفاوت. وإذا كان كذلك علمت أنه معنى ثالث، وليس إلا ما أشرت إليه، من أنه يقول للمخاطب: ضع في نفسك معنى قولك رجل مشروك في جل ماله، ثم تأمل فلانا، فإنك تستملي هذه الصورة منه وتجده يؤديها لك نصا ويأتيك بها كملا. وإن أردت أن تسمع في هذا المعنى ما تسكن النفس إليه، سكون الصادي إلى برد الماء، فاسمع قوله: أنا الرجل المدعو عاشق فقره، إذا لم تكارمني صروف زماني. وإن أردت أعجب من ذلك فقوله: أهدى إلي أبو الحسين يدا، أرجو الثواب بها لديه غدا، وكذاك عادات الكريم إذا أولى يدا حسبت عليه يدا، إن كان يحسد نفسه أحد فلأزعمن كذلك الأحدا. فهذا كله على معنى الوهم والتقدير، وأن يصور في خاطره شيئا لم يره ولم يعلمه، ثم يجريه مجرى ما عهد وعلم، الذي ومجيئها في الخبر الموهوم. وليس شيء أغلب على هذا الضرب الموهوم من الذي، فإنه يجيء كثيرا على أنك تقدر شيئا في وهمك ثم تعبر عنه بالذي، ومثال ذلك قوله: أخوك الذي إن تدعوه لملمة يجبك وإن تغضب إلى السيف يغضبي. وقول الآخر: أخوك الذي إن ربته قال إنما أربت وإن عاتبته لان جانبه. فهذا ونحوه على أنك قدرت إنسانا هذه صفته وهذا شأنه، وأحلت السامع على من يعن في الوهم، دون أن يكون قد عرف رجلا بهذه الصفة، فأعلمته أن المستحق لاسم الأخوة هو ذلك الذي عرفه، حتى كأنك قلت: أخوك زيد الذي عرفت أنك إن تدعوه لملمة يجبك. ولكون هذا الجنس معهودا من طريق الوهم والتخيل، جرى على ما يوصف بالاستحالة، كقولك للرجل وقد تمنى: هذا هو الذي لا يكون، وهذا ما لا يدخل في الوجود، وكقوله: ما لا يكون فلا يكون بحيلة أبدا، وما هو كائن سيكون. ومن لطيف هذا الباب قوله: وإني لمشتاق إلى ظل صاحب يروق ويصفو إن كدرت عليه، قد قدر كما ترى ما لم يعلمه موجودا. ولذلك قال المأمون: خذ مني الخلافة وأعطني هذا الصاحب. فهذا التعريف الذي تراه في الصاحب لا يعرض فيه شك أنه موهوم. الفرق بين المنطلق زيد وزيد المنطلق، والمبتدأ والخبر معرفتان. وأما قولنا المنطلق زيد، والفرق بينه وبين أن تقول زيد المنطلق، فالقول في ذلك أنك وإن كنت ترى في الظاهر أنهما سواء من حيث كان الغرض في الحالين إثبات انطلاق قد سبق العلم به لزيد، فليس الأمر كذلك، بل بين الكلامين فصل ظاهر، وبيانه أنك إذا قلت زيد المنطلق فأنت في حديث انطلاق قد كان، وعرف السامع كونه، إلا أنه لم يعلم أمن زيد كان أم من عمرو. فإذا قلت زيد المنطلق أزلت عنه الشك وجعلته يقطع بأنه كان من زيد، بعد أن كان يرى ذلك على سبيل الجواز. وليس كذلك إذا قدمت المنطلق فقلت المنطلق زيد، بل يكون المعنى حينئذ على أنك رأيت إنسانا ينطلق بالبعد منك فلم تثبته، ولم تعلم أزيد هو أم عمرو، فقال لك صاحبك المنطلق زيد، أي هذا الشخص الذي تراه من بعد هو زيد. وقد ترى الرجل قائما بين يديك وعليه ثوب ديباج، والرجل ممن عرفته قديما ثم بعد عهدك به فتناسيته، فيقال لك: اللابس الديباج صاحبك الذي كان يكون عندك في وقت كذا، أما تعرفه؟ لشد ما نسيت. ولا يكون الغرض أن يثبت له لبس الديباج لاستحالة ذلك، من حيث أن رؤيتك الديباج عليه تغنيك عن إخبار مخبر وإثبات مثبت لبسه له. فمتى رأيت اسم فاعل أو صفة من الصفات قد بدأ به فجعل مبتدأ وجعل الذي هو صاحب الصفة في المعنى خبرا، فاعلم أن الغرض هناك غير الغرض إذا كان اسم الفاعل أو الصفة خبرا، كقولك زيد المنطلق،
اختلاف معنى التقديم والتأخير في المعرفتين إذا كانتا مبتدأ وخبرا. واعلم أنه ربما اشتبهت الصورة في بعض المسائل من هذا الباب حتى يظن أن المعرفتين إذا وقعتا مبتدأ وخبرا لم يختلف المعنى فيهما بتقديم وتأخير. ومما يوهم ذلك قول النحويين في باب كان: إذا اجتمع معرفتان كنت بالخيار في جعل أيهما شئت اسما والآخر خبرا، كقولك كان زيد أخاك وكان أخوك زيدا. فيظن منها هنا أن تكافؤ الاسمين في التعريف يقتضي ألا يختلف المعنى بأن تبدأ بهذا وتثني بذاك، وحتى كأن الترتيب الذي يدعى بين المبتدأ والخبر وما يوضع لهما من المنزلة في التقدم والتأخر يسقط ويرتفع إذا كان الجزءان معا معرفتين. ومما يوهم ذلك أنك تقول الأمير زيد وجئتك والخليفة عبد الملك، فيكون المعنى على إثبات الإمارة لزيد والخلافة لعبد الملك، كما يكون إذا قلت زيد الأمير وعبد الملك الخليفة، وتقوله لمن لا يشاهد ومن هو غائب عن حضرة الإمارة ومعدن الخلافة. وهكذا من يتوهم في نحو قوله أبوك حباب سارق الضيف برده وجدي يا حجاج فارس شمرا، أنه لا فصل بينه وبين أن يقال حباب أبوك وفارس شمر جدي، وهو موضع غامض. والذي يبين وجه الصواب ويدل على وجوب الفرق بين المسألتين أنك إذا تأملت الكلام وجدت ما لا يحتمل التسوية، وما تجد الفرق قائما فيه قياما لا سبيل إلى دفعه، وهو الأعم الأكثر. وإن أردت أن تعرف ذلك فانظر إلى ما قدمت لك من قولك اللابس الديباج زيد، وأنت تشير له إلى رجل بين يديه، ثم انظر إلى قول العرب ليس الطيب إلا المسك، وقول جرير ألستم خير من ركب المطايا، ونحو قول المتنبي ألست ابن الأولى سعدوا وسادوا، وأشباه ذلك مما لا يحصى ولا يعد. وأرد المعنى على أن يسلم لك مع قلب طرفي الجملة، وقل ليس المسك إلا الطيب، وأليس خير من ركب المطايا إياكم، وأليس ابن الأولى سعدوا وسادوا إياك، تعلم أن الأمر على ما عرفتك من وجوب اختلاف المعنى بحسب التقديم والتأخير. المبتدأ مبتدأ لأنه مسند إليه، والخبر خبر لأنه مسند تثبت به وبيان ذلك. وها هنا نكتة يجب القطع معها بوجوب هذا الفرق أبدا، وهي أن المبتدأ لم يكن مبتدأ لأنه منطوق به أولا، ولا كان الخبر خبرا لأنه مذكور بعد المبتدأ، بل كان المبتدأ مبتدأ لأنه مسند إليه ومثبت له المعنى، والخبر خبرا لأنه مسند ومثبت به المعنى. تفسير ذلك أنك إذا قلت زيد منطلق فقد أثبتت الانطلاق لزيد وأسندته إليه، فزيد مثبت له ومنطلق مثبت به. وأما تقديم المبتدأ على الخبر لفظا فحكم واجب من هذه الجهة، أي من جهة أن كان المبتدأ هو الذي يثبت له المعنى ويسند إليه، والخبر هو الذي يثبت به المعنى ويسند. ولو كان المبتدأ مبتدأ لأنه في اللفظ مقدم مبدوء به لكان ينبغي أن يخرج عن كونه مبتدأ بأن يقال منطلق زيد، ولوجب أن يكون قولهم إن الخبر مقدم في اللفظ والنية به التأخير محالة. وإذا كان هذا كذلك ثم جئت بمعرفتين فجعلتهما مبتدأ وخبرا، فقد وجب وجوبا أن تكون مثبتا بالثاني معنى للأول. فإذا قلت زيد أخوك كنت قد أثبتت بأخوك معنى لزيد، وإذا قدمت وأخرت فقلت أخوك زيد وجب أن تكون مثبتا بزيد معنى لأخوك، وإلا كانت تسميتك له الآن مبتدأ وإذ ذاك خبر تغييرا للاسم عليه من غير معنى، ولأدى إلى أن لا يكون لقولهم المبتدأ والخبر فائدة غير أن يتقدم اسم في اللفظ على اسم من غير أن ينفرد كل واحد منهما بحكم لا يكون لصاحبه، وذلك مما لا يشك في سقوطه. ومما يدل دلالة واضحة على اختلاف المعنى إذا جئت بمعرفتين ثم جعلت هذا مبتدأ وذاك خبرا تارة، وتارة بالعكس، قولهم الحبيب أنت
وأنت الحبيب، وذاك أن معنى الحبيب أنت أنه لا فصل بينك وبين من تحبه إذا صدقت المحبة، وأن مثل المتحابين مثل نفس يقتسمها شخصان، كما جاء عن بعض الحكماء أنه قال: الحبيب أنت إلا أنه غيرك. فهذا كما ترى فرق لطيف ونكتة شريفة، ولو حاولت أن تفيدها بقولك أنت الحبيب حاولت ما لا يصح، لأن الذي يعقل من قولك أنت الحبيب هو ما عناه المتنبي في قوله أنت الحبيب ولكني أعوذ به من أن أكون محبا غير محبوبي، ولا يخفى بعد ما بين الغرضين. فالمعنى في قولك أنت الحبيب أنك الذي أختصه بالمحبة من بين الناس، وإذا كان كذلك عرفت أن الفرق واجب أبدا، وأنه لا يجوز أن يكون أخوك زيد وزيد أخوك بمعنى واحد. وها هنا شيء يجب النظر فيه، وهو أن قولك أنت الحبيب كقولنا أنت الشجاع تريد أنه الذي كملت فيه الشجاعة، أم كقولنا زيد المنطلق تريد أنه الذي كان منه الانطلاق الذي سمع المخاطب به. وإذا نظرنا وجدناه لا يحتمل أن يكون كقولنا أنت الشجاع، لأنه يقتضي أن يكون المعنى أنه لا محبة في الدنيا إلا ما هو به حبيب، كما أن المعنى في هو الشجاع أنه لا شجاعة في الدنيا إلا ما تجده عنده وما هو شجاع به، وذلك محال. وأمر آخر وهو أن الحبيب فعيل بمعنى مفعول، فالمحبة إذن ليست هي له بالحقيقة، وإنما هي صفة لغيره قد لابسته وتعلقت به تعلق الفعل بالمفعول. والصفة إذا وصفت بكمال وصفت به على أن يرجع ذلك الكمال إلى من هي صفة له دون من تلابسه ملابسة المفعول. وإذا كان كذلك بعد أن تقول أنت المحبوب على معنى أنت الكامل في كونك محبوبا، كما أن بعيدا أن يقال هو المضروب على معنى أنه الكامل في كونه مضروبا. وإن جاء شيء من ذلك جاء على تعسف فيه وتأويل لا يتصور ها هنا، وذلك أن يقال مثلا زيد هو المنطلق على معنى أنه لم يصب أحدا ظلم يبلغ في الشدة والشناعة الظلم الذي لحقه، فصار كل ظلم سواه عدلا في جنبه. ولا يجيء هذا التأويل في قولنا أنت الحبيب، لأننا نعلم أنهم لا يريدون بهذا الكلام أن يقولوا إن أحدا لم يحب أحدا محبتي لك، وأن ذلك قد أبطل المحبات كلها حتى صرت الذي لا يعقل للمحبة معنى إلا فيه. وإنما الذي يريدون أن المحبة مني بجملتها مقصورة عليك، وأنه ليس لأحد غيرك حظ في محبة مني. وإذا كان كذلك بان أنه لا يكون بمنزلة أنت الشجاع تريد الذي يتكامل الوصف فيه، إلا أنه ينبغي من بعد أن تعلم أن بين أنت الحبيب وبين زيد المنطلق فرقا، وهو أن لك في المحبة التي أثبتها طرفا من الجنسية، من حيث كان المعنى أن المحبة مني بجملتها مقصورة عليك، ولم تعمد إلى محبة واحدة من محباتك. ألا ترى أنك قد أعطيت بقولك أنت الحبيب أنك لا تحب غيره، وأن لا محبة لأحد سواه عندك؟ ولا يتصور هذا في زيد المنطلق، لأنه لا وجه هناك للجنسية، إذ ليس ثم إلا انطلاق واحد قد عرف المخاطب أنه كان، واحتاج أن يعين له الذي كان منه وينص له عليه. فإن قلت زيد المنطلق في حاجتك تريد الذي من شأنه أن يسعى في حاجتك، عرض فيه معنى الجنسية حينئذ على حدها في أنت الحبيب.